الأهلي اكتسح العين 3-0. مبروك لمصر، مبروك لنادي الأهلي، مبروك لقارة أفريقيا بالكامل، مبروك للعرب. الأهلي بطل كأس القارات، الأهلي بطل كأس القارات. مبروك لنصف الدنيا، الأهلي بطل نصف الدنيا، الأهلي بطل نصف العالم. ألف ألف مبروك لنادي الأهلي. هدف عالمي لإمام عاشور، هدف عالمي لإمام عاشور. الأهلي فخر مصر، الأهلي بيشرف مصر بالكامل. ده نادي الأهلي بيشرف مصر. الأهلي لما يروح في أي دولة في العالم بيشرف مصر وبيشرف أفريقيا. هو ده نادي الأهلي. الأهلي لعب في استاد القاهرة وأدى مباراة عظيمة، لعب مباراة قوية، مباراة فيها إمتاع، مباراة فيها قوة. هو ده نادي الأهلي، هو ده نادي الأهلي اللي اكتسح العين 3-0. وسام أبو علي وإمام عاشور ومحمد مجدي قفشة. ده نادي الأهلي، ده نادي الأهلي. هدف عالمي لإمام عاشور، هدف عالمي لإمام عاشور. مش اللي يطلع يقول لك إن في أكبر خرابة في مصر، إن مش عارف إيه أكبر خرابة في مصر، ويفضحونا في الإمارات وحبس اللعيبة في الإمارات، وبيقولوا علينا إن هم اللي بيشرفوا مصر. بتشرف مصر فين؟ بتشرف مصر فين وأنت أكبر خرابة في مصر؟ أكبر خرابة رياضية في مصر. لكن النادي الاهلي هو اللي بيشرف مصر، هو اللي بيشرف 100 مليون. نادي الاهلي اكبر قلعه في مصر، ومش هنقول اكبر قلعه رياضيه، احنا ما بنجلدش حد، لكن النادي الاهلي اعظم فريق في القاره. نادي الاهلي اعظم فريق في مصر واعظم فريق في القاره. نادي الاهلي فوق الجميع. مبروك لنادي الاهلي، مبروك لنادي الاهلي، مبروك لمحمود الخطيب، مبروك لجمهور نادي الاهلي، مبروك ل 80 مليون مشجع اهلاوي، مبروك للجهاز الفني بالكامل بقيادة كولر السويسري. ألف ألف مبروك لقارة أفريقيا بالكامل. النادي الأهلي شرف مصر وشرف أفريقيا وشرف كل العالم. هو ده نادي الأهلي، هو ده نادي الأهلي. بطولتين في 6 أيام، بطولتين في 6 أيام، السوبر المصري وكأس القارات. هو ده نادي الأهلي، هو ده نادي الأهلي. اتعلموا من نادي الأهلي، اتعلموا من أكبر نادي في مصر، من أكبر نادي في أفريقيا. هو ده نادي الأهلي. مبروك لمصر، مبروك لمصر. ألف ألف مبروك لمصر. مش لاعب ب20. فين اللاعب اللي ب20 ده؟ هو موجود؟ اللاعب اللي ب20 هو موجود ولا اللاعب اللي 20 بلطجي في الإمارات؟ اللاعب اللي ب20 ده فين؟ هو موجود؟ أنا عاوز أعرفه. للأسف أنا كنت قمة الحزن إننا نلعب مع نادي الزمالك أو مع الغريم التقليدي، نلعب معاه إكسترا تايم. ليه نلعب معاه وقت إضافي؟ أنا مستواي نزل إننا نلعب مع الغريم التقليدي إكسترا تايم في كأس السوبر. هو ده نادي الاهلي. النادي الاهلي استطاع انه يفوز على العين الاماراتي بكل نجومه، بكل محترفيه. هناك من الجمهور الزملكاوي طالع يقول ان نادي الاهلي، ان سفيان رحيمي هيسجل 3 اهداف الوحده. فين سفيان رحيمي؟ اين هو موجود؟ كانت في رجاله في ارض الملعب، كان في اسدين في دفاع النادي الاهلي، اسدين هم رامي ربيعه وياسر ابراهيم. اسدان. بل كل لعيبه نادي الاهلي كانت رجوله في هذا المباراه، كل لعيبه نادي الاهلي كانت رجاله في هذا المباراه. مبروك لنادي الاهلي، مبروك لقاره افريقيا، مبروك لمصر. نادي الاهلي هو اللي مشرف مصر. هاني ابو ريده، اشرف صبحي وزير الشباب والرياضه، اللي مشرف مصر نادي الاهلي مش نادي تاني، عشان ما نساندش في النادي التاني. واللي مشرفنا نسيبه، اللي مشرفنا ندوس عليه. يا اتحاد يا كوره يا برئاسه جمال علام، يا اللي طول عمرك انت وعامر حسين بتحاربوا نادي الاهلي. هو ده نادي الاهلي موجود، نادي الاهلي موجود. نادي الاهلي هو اللي بيرفع علم مصر في كل مكان، نادي الاهلي هو اللي بيرفع علم مصر في كل المحافل الرياضيه. مفيش نادي تاني بيرفع علم مصر في اي محفل رياضي غير نادي الاهلي. وفي النهاية احنا بنحارب نادي الاهلي، لكن في النهاية بقول ان الف مبروك لنادي الاهلي، الف مبروك لنادي الاهلي اللي مشرف مصر ومشرف قارة افريقيا بالكامل. مبروك لنادي الاهلي.
في النهاية مبروك لنادي الأهلي، مبروك لجمهور نادي الأهلي. إخواتي الأهلوية، اللايك والشير، لأن أنتوا عارفكم أنتوا اللي هتعلوا الفيديو ده. بإخواتي الأهلوية لايك وشير، وصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. سلام عليكم.